الا عرفتي شنو هي التوشي هادي اللي لتحت، راك من ضمن 0.00001% ديال بنادم. ولعلك ما عرفتيهاش، بغيتي تقول تويشيه ب l'anglais، كيفاش تعبر؟ يلا خليك معايا وتعلم. تويشيه ب l'anglais هي what's it or thingy. شنو هو ال meaning ديالها؟ ال meaning هي a thing، object or person whose name you can't recall، يعني شي حاجه، شي objet ولا شي واحد ما كتقدرش تعقل على السمية ديالها. كما كنقولوا فين هي هذيك التويشيه. Okay، نقدر نقولوا حتى على شي فلان اللي ما كتعقلش على سميتو. An example: can you pass me that what's it on the table؟ يعني that thing the speaker forgot the word. علاش كنقول هذيك what's it؟ انا ما بقيتش عاقل على سميتها، d'accord؟ Donc another example: he's always talking about that new what's it he bought. ديما كيهضر على ديك التويشيه اللي شرا. Okay، donc بالفرنسي نقدروا نقولها le truc ولا le machin، و bien sûr لغتنا الام كنقولوا ليها تويشيه.